دراري، جيت لهاد الجوطيه في امريكا ولقيت هاد الهوكا، هي كما كتشوفوا باقا جديده، هاي تبارك الله. ها انتم، خاصها تصبينه. الثمن ديالها شحال الدراري؟ 10 دولار. هاي هادي راه normalement الثمن ديالها الدراري داير 150 دولار. هادي هاي، هاد الماركة راه غيعرفوها بزاف ديال الناس. قولي على هاد الزاكالو الدراري، ها انتم، هادي راه دايرة 150 دولار الدراري. ها شوف الثمن ديالها هنا في هاد الجوطيه بشحال، 16 دولار الدراري. ها انتم، واحد Levi's الدراري معمره ملبوسه، ها شوف باقا جديدة تبارك الله. الثمن ديالها شحال؟ ها 16 دولار. ها انتم، ضربوا لي على هاد ال Crocs الدراري، ها انتم باقا جديدة تبارك الله. شوف الثمن ديالها شحال، 3 دولار الدراري. هادي راه دايرة 300 درهم، 400 درهم جديد. ها انتم، واحد الصباط ديال الكره بيما الدراري، ها الدراري الصغار، شوف شحال الثمن ديالو، 11 دولار الدراري. ها شوف، ضربوا لي على هاد ال billard، هو باقي جديد، ها هو شوفوا بشحال، 35 دولار فاصلة 99. ها انتم، عرفتي هادو يشوفوا شي مول القهوة في المغرب غيتكي عليهم، غيزقلوا. شو على هوت الدراري، ها السامسونج 28 انش الدراري ب 7 دولار بال chargeur ديالها، ها هو اللهم بارك. انا واحد الفران الدراري Hamilton Beach، هاد الماركة معروفة وباقي تبارك الله جديد. ها انتم اش كي داير، الثمن ديالو شحال؟ 11 دولار الدراري. انا واحد الماكروويف الدراري Black and Decker، ها هو كما كتشوفوا حتى هو تبارك الله باقي نقي، ها هو ب 10 دولار الدراري. الدراري، ضربوا لي على هاد l'appareil ديال la salle، ها هي كما كتشوفوا باقي جديدة تبارك الله، ها انتم 16 دولار الدراري. انا اللي بغى يجري في الدار الدراري، ها شوف الثمن شحال، 60 دولار. دابا تخيلوا معايا دابا هذا الشيء راه واخدينه الدراري هما فابور، كيعاودوا يبيعوا، كيتعاونوا به مع الناس ومع دوك الجمعيات ومع دوك الناس اللي خاصهم فلوس. بنادم كيتقدى الدراري، ها انتم شوف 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 شو الناس كيتقدى.